السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله أيها الأفاضل. إتماما لما بدأته من قبل، نواصل إن شاء الله بيان حال أصحاب صفحة مدخل نيوز، وأنهم من الجماعات التكفيرية ومن فلول الجبهة الإسلامية للإنقاذ. أقول هذا وأؤكد عليه في كل مرة حتى نفرق بين هؤلاء العصابة وبين تلك الفئة التي تخالف الشيخ ربيع، الإمام ربيع المدخلي، في مسائل لا سيما في كلام الشيخ وحكمه على شيوخهم. لأنه عرفنا من هذه الفئة من يحترم الشيخ ربيع، يقول لك أنا نخالف الشيخ في هذه المسألة ولا أرضى بحكمه عن الشيخ فلان، لكن هو من علماء الأمة، يصيب ويخطئ. ورأينا كثير منهم لا يشتغل بالطعن في الشيخ ربيع، فضلا عن اتهامه بأنه أسس طائفة وهي المداخلة، وأنه عميل للصهاينة، فضلا عن تكفير الشيخ والحكم عليه بالردة. فقلت أنا دائما أؤكد على ضرورة التفريق بين هؤلاء وبين جماعات التكفير والخوارج والدواعش وفلول الحزب المحظور. كل هؤلاء الآن اجتمعوا واتفقوا ووضعوا أياديهم في أيادي بعض للنيل من الشيخ ربيع في قضية مهمة، ألا وهي قضية الخروج على الحكام، الثورات والانتفاضات والمسيرات، وقضية طاعة ولاة الأمور. هذا هو جوهر الموضوع، وهذه النقطة التي يخاصم فيها هؤلاء الشيخ الإمام ربيع المدخلي. لقد علم هؤلاء أن أكثر الناس قد عرفوا قدر الأئمة الثلاثة، الإمام الألباني وابن باز والعثيمين رحمه الله، فلم يتجرؤوا على الطعن فيهم. لا أتكلم عن كل الجماعات، بل جماعات التكفير كفروا العلماء الثلاثة في وضح النهار منذ أزمنة بعيدة، وإنما أتكلم عن هذه الطائفة الجديدة، طائفة الجبناء الأوغاد الذين سلكوا مسالك المنافقين في النيل من أهل الخير وأهل الفضل وأهل العلم. هذه الصفحة ذكرت سابقا طعنها في الشيخ العثيمين رحمه الله، وأنهم سخروا من هذا الإمام ومن كلامه ومن فتواه، لكن بطريقة خبيثة. وكما قلت بعد نشر لكلامهم حول الشيخ لم يعتذروا إلى هذه اللحظة، وهذا دليل أنهم تقصدوا النيل من الشيخ بن عثيمين رحمه الله. في هذه المرة أذكر دليلا آخر يؤكد هذه الحقيقة، وهي موقفهم من الشيخ العلامة صالح الفوزان حفظه الله. المنشور أمامكم الآن: لا يجوز قول الجاهل تعال نقتل الوقت، يعني قول العوام تعال نروح نقتل الوقت وقتلت الوقت وكذا. وهذه من المناهي اللفظية، والكلام حول تصحيح عبارة الناس شيء ألفه أهل السنة وأهل العلم. هذه الفئة الآن صارت تتهكم بمثل هذه الفتاوى، لكن لخبثها صورت المسألة وكأن المداخلة، من يسمونهم بالمداخلة، هم أصحاب هذه الأقوال، وهم من ينشرون هذه الأفكار. والحقيقة كما ذكرت أن هذه الفتاوى وهذه التوجيهات هي توجيهات الأئمة الكبار، وليست توجيهات الشيخ ربيع المدخلي أو واحد من أتباعه أو محبيه كما يقولون. هذه المرة أصحاب الصفحة قدموا لي خدمة كبيرة وبينوا بأنفسهم في التعليقات من يقصدون بهذه السخرية. والسخرية تجدونها في الهاشتاج من التحت: فتاوى الليلة المدخلية الرابعة في رمضان. يعني هذه الفتاوى فتاوى المداخلة وفتاوى الشيخ ربيع. وانظروا إلى حجم الإعجابات والتعليقات، لا سيما العوام، كثير منهم وقع على أم رأسه وصار يشارك هؤلاء في هذه الليالي الفاضلة في الانتقاص من العلماء والأئمة، والله المستعان. لنذهب إلى التعليقات. انظروا بارك الله فيكم من صاحب التعليق: مدخل نيوز ينشر فتوى الشيخ صالح الفوزان ليؤكد للناس بأنه يقصد الشيخ الفوزان بهذه السخرية والتهكم. السؤال الآن: ما دخل الشيخ صالح الفوزان حفظه الله في قضية المداخلة؟ يعني الشيخ الفوزان هو مدخلي، وهذه هي الحقيقة. تعريف المداخلة عند هؤلاء الجماعات التكفيرية الحزبية هو كل من أطاع ولاة الأمور في طاعة الله، كل من حرم الانتفاضات والثورات، كل من حذر الناس من فتن أهل الفساد. هؤلاء هم المداخلة. يعني سواء كان الشيخ الفوزان أو حتى الشيخ بن باز والألباني والعثيمين، كل من خاصم هؤلاء التكفيريين في هذه المسائل فهو مدخلي. لذلك يخطئ الكثير ممن يخالف الشيخ ربيع في بعض المسائل، فتجده يضع يده في يد هؤلاء ويسجل الإعجابات ويشاركهم، وهو لا يدري أنه مقصود بكلامه، هو كذلك مدخلي في ميزان هؤلاء، فانتبهوا. طيب، ربما تقول أنهم لم يتقصدوا الطعن، أو ربما أخطأوا فقط في هذا المنشور. لا يا أخي، أنقل لكم 3 منشورات من منشوراتهم وفيها الطعن الصريح والخبيث في هذا الإمام، أقصد الشيخ صالح الفوزان
حفظه الله تعالى. المنشور الأول أمامكم سنة 2018، يعني في وقت الغفلة، ويومها كانت بدايات فتنة التفريق. اقرأوا السطر الثاني: ويقول الفوزان ضايقوهم، وتحته ويقول المدخلي، يقصد الشيخ ربيع، حذروا منهم، يعني يستهزئ بأقوال هؤلاء الأئمة. يقول: روح يا شيخ أنت وياه، تصالحوا بيناتكم برك. هكذا يكتب من استأمناهم على أولادنا وأطفالنا في المدارس للأسف الشديد. المنشور الثاني سنة 2020. هذا يتهكم ويقول: هذه هي الكتب التي قرأتها سنة 2020: لعب الذراري، شرح صحيح البخاري. ثم يقول: مزايا الصمت عن تبديل الشريعة، 3 أجزاء، يعني هذا كتاب كتبه من؟ لبقية السلف صالح الفوزان. هذا يستهزئ بالشيخ الإمام صالح الفوزان ويتهمه بالصمت عن تبديل الشريعة. قلت لكم بأن هؤلاء أصحاب تكفير وأصحاب خروج، هؤلاء أصحاب فكر إرهابي. يتهم الشيخ الإمام بأنه ساكت عمن بدل الشريعة. طيب، ألا تتجرأ أنت الآن وتكتب مقالات وتخرج بوجهك وتسجل حول هذا الموضوع، حول موضوع تبديل الشريعة؟ الجبناء لا يفقهون هذه الأشياء. الطعن الثالث، وهذا هو الطعن الثالث، سنة 2019. يعني لا تمر سنة إلا وتجد في منشوراتهم النيل من هذا الإمام. أرفقوا منشورهم فتوى نقلتها بعض الصفحات حول قول القائل: لا يجوز قول زارتنا بركة لأن البركة من الله. هذه فتوى الشيخ صالح الفوزان، لا علاقة لها بالشيخ ربيع. ومع ذلك يستهزئون بالشيخ وبفتاويه. أصحاب هذه الصفحة يدركون جيدا أنهم لو فتحوا من أول يوم صفحة باسم فوزان نيوز أو عثيمين نيوز لافتضح أمرهم عند أول لحظة. لكنهم أدركوا بأن الشيخ ربيع حفظه الله تعالى الكثير من الناس لا تعرفه ولا تعرف فضله بسبب كثرة التشويش عليه وتشويه صورته، لأن الشيخ منذ أمد بعيد كان في مواجهة هؤلاء. فلا غرابة أن يكثر خصوم الشيخ ويكثر الكلام عنه ويكثر الطعن في عرضه. من كثرة تشويههم لصورة هذا الإمام صار الكثير من الناس ينظر إلى الشيخ ربيع نظرة سيئة، والله المستعان. هذا هو موقفهم من الشيخ صالح الفوزان. وسيأتي في الصوتيات القادمة بيان شيء من مطاعنهم في الأئمة الكبار، حتى يدرك الجميع أن هذه الجماعة دخلت في حين غفلة بين السلفيين واستثمروا في هذه القضية وصاروا ينشرون مثل هذه المطاعن في الأئمة الكبار. فالنصيحة لكل من يتابع هذه الصفحة أن يعد جوابا بين يدي الله. وقد رأيت منهم الكثير ممن يحترم الشيخ صالح الفوزان والشيخ بن عثيمين، فلماذا تشارك هؤلاء في ظلمهم وتعديهم؟ هؤلاء قد انفردوا بكم، ومع مرور الوقت سينصبون لكم شيوخهم. ستجدون أنفسكم تتبعون شيوخ الفتن، تتبعون القرضاوي وسلمان وغير من شيوخ الفتن. اتقوا الله وانتبهوا إلى مكائد القوم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.